عسلامة ومرحبا بكم أعزائي المتابعين. ردت الفنانة الاستعراضية نجلة التونسية خلال استضافتها في برنامج فكرة سامي الفهري على قناة الحوار التونسي على تصريحات الفنانة منال عبد القوي والتي هاجمتها مؤخرا فيها قائلا: أنا راني نخدم في الوزارة مع الوزير، نلبس بدلة رسمية ومش بدلة الرقص ونبات نشطح في الكباريات ويرشق عليا. تخرج نجلة التونسية عند استضافتها في برنامج فكرة في سامي الفهري وعبرت عن غضبها قائلا: منال عبد القوي، أنا قاعدة كيف خيري شري وانتي بربشتني، منين تحبني نبدالك؟ وأضافت: أنا يرشقوا عليا خاطر يحبوني ويدللوني، خاطر هذيك هدية، وبدلة الرقص ما تواتيكش وما تواتيش لعبة الكل. وعملت إشارة تقصد على style. وهكا كانت نجلة التونسية ردت على منال عبد القوي مؤخرا، واختارت الحضور انه باش يكون في التلفزة باش تشوف الناس الكل خير من الانستغرام. ما تنساش دعمك لينا ب like والاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد.